واش عندنا في هذه الوصفة؟ نبداو. انا درت بهاد السميد سوسيمي، وكل وحده والمنطقة واش تلقى السميد. هو même هذاك مولا رطب، هذاك les carrés تاعو orange راهو مليح هاد العام. كما قلت لكم راهم قالوا لكم في les commentaires تاع السنيوه، دوك نخلي لك الرابط تاع كيفاش كي تقصدري السنيوه واش ديري لها. و même temps راهم تما كاين اخوات قالوا لكم واش من السميد راهو مليح، نخلي لكم الرابط تدخلوا في هذاك الفيديو تاع السنيوه كي تقصدريها واش ديري لها. parce que سقسيت الاخوات قلت لهم واش من السميد راهو مليح هاد العام، كاين اللي جاوبوني جزاهم الله خير. انا خدمت بهذا parce que تشريته déjà، هو مولا الرطب هذاك اللي وريته لكم déjà تاني راهو مليح، راهو هايل مولا رطب. بصح الله غالب كل منطقة واش تلقاي فيها السميد. انا درت هذا اليوم ان شاء الله يجي مليح، خاطش كيما قلت لكم الديول ماشي السميد اللي جا تخدمي به، لازم يكون فيه الغرا، لازم تعرفي كاين اللي يشرو كمية كبيرة، يشرو كيلو يسيوه، ولا جاهم مليح يشرو كمية كبيرة، ماشي تروحي تشري كمية كبيرة ما عجبكش même pas لا مليح ولا لا لا. هكذا درت 2 كيلو كيما راكي تشوفي. وسوسيمي ماشي هذا تاع الكاغط اللي مليح، هذاك تاع الخيشه عيان شوية، هذا تاع الكاغط de toute façon السميد اللي تاع الكاغط هو مخير n'importe quelle marque، يجي خير. تلقاي سوسيمي تاع الكاغط وسوسيمي تاع الخيشه ماشي كيف كيف. هكذا كيما قلت لك 16. نزيد ندير الملح، كما قلت لكم انا ندير الملح باش لازم ديري الملح كما قلت لك باش ما تتكسرلكش العجينة. انا في 2 كيلو ندير هكذا، انا دائما نكيل بهاد المغرفه تاع les bébés، في كيلو ديري وحده هكذا، نخلطو هكذا. normalement تعلمتو كاع ديروا الديول بهذاك الفيديو تاعي اللي فات، الناس كاع تعلمت به، وكاين اللي راهم يخدموا. دعوا لي دعوه الخير برك، هذا ما كان. قالك دعوه الخير خير من الدراهم. هكذا دوكا نبداو نشمخو، ما تشمخيش حتى تتلقيه كاع يديك، بداي بالعقل هكذا. معليش زيد يقولوا لنا في هذا الفيديو اللي سيات السميد، تزيد تقول الاخوات اللي يحبوا يستثمروا يخدموا، يعني اللي راهم رايحين يستثمروا يعني راهم شراو السميد وكملوا هكذا. روحي بالعقل طميه. اللي حبت التفاصيل كثر مدقه بهذاك تروح نحط لك الرابط تاع الفيديو فيه كلش بالتدقيق الممل كما يقولوا. تما كنت تعلمتهم وجيت تعلمتهم لكم هكذا. لميها كاع صافي. درت لي 3.5. كاين اللي قالوا لي شحال يدخل لك الماء هنا، تقدريش تعرفي كل واحد وكل سميد وكمية الماء تاعو. المهم ما شبخيهاش بزاف وما تيبسيهاش. هكذا نزيد نشمخها. هكذا غادي غير تدبزي مني بالعقل. هكذا روحي غير بالعقل، ما ترميش الماء تمتم باش. باش ما تجرالكش لازم تقعد شوية يابسة في الاول، ومن بعد باش تبداي تزيدي في الماء هكذا. هكذا هي كما قلت لك العجينة تاع الديول تسحق تريح، لازم تريح مليح، هذا هو السر تاعها. ماشي ديريها وتروحي عندك غير العجين تاعها واحد زوج سوايع وانتي تعجني هكذا. كي يكون السميد ماشي مليح عجنيهم مليح، وكي يكون السميد مليح عطيهم غير شوية هكذا وخلاص. هكذا هي قد ما تعجنيهم مليح قد ما يجوا ما فيهمش هذوك، ساعات يجوا فيهم هذوك من الفوق، تجي شوية les boules هذوك من الفوق. بصح كي تعجنيها مليح، بصح اللي يديروا commerce الله غالب كل يوم يخدموا ما يقدروش يعجنوها بزاف هكذا. هكذا هكذا. غير بالدبازي، تسحق غير دبازي هكذا. والديول تاع اليدين يجوا خير من الديول تاع ال pétrin. تاع ال pétrin يجوا فيهم بزاف les boules من الفوق، ماشي كيما اليدين. كاين اللي يعجنوها شوية بيدهم بعد يزيدوا لها شوية بال pétrin. هكذا روحي غير هكذا عجني. هاني ما قطعت والو، وريت لك كلش. اللي حبت تزيد تتعلم كي تفوتي توال فيهم تولي ديريهم وعينيك مغمضين هكذا. قعدي تدلكي شوية في الاول هكا على اليبس هكذا، ما تشمخيهاش بزاف، على اليبس هكا قعدي تعجني فيها. باش يجوك شابين من الفوق، يجوا lisses ما يجوش فيهم هذوك les boules. عركيها اللي تقدر تعرك شوية هنا، اللي ما تقدرش تبغوهم دبز برك هكذا كيما ديريهم في الدار. انا دوك ندير هادو، هاني درت هادو 2 كيلو نديرهم للدار انايا، نديرهم في كيما وريت لكم. دوك نوريكم كيفاش تبعوا الفيديو حتى الاخر، نوريكم كيفاش تخبيهم في ال congélateur. وريت لكم déjà، معليش نزيد نوريكم هذا. اللي يدها مريضه ولا الله غالب تستعمل pétrin هكذا. قلت لك هي الصح تاعها كاع تريح، ندير لها شوية ما من الفوق هكذا، ندير لها شوية ما ونخليها تريح. هي بديت تشوفي الساعة دركا لازم 2 سوايع وهي تريح وانتي تخبطي فيها كما قلت لك هكذا. ها ديري لها شوية ما وخليها تريح واحد ربع ساعة، نعاود نولي هكذا غير بالدبازي وخليها تريح. هكذا دبزي دبزي برك. هكذا قعدي غير تدبزي هكذا. ديري فولاره تاني الصيف، ديري فولاره باش ما يجيش فيها الشعر كالشعره ولا، دايما ديري فولاره. نديرو هكذا، نحو هاد العجين خاطش الجفنه جديدة هاي تلصق هكذا، نحيه كامل. نتوما ما تلصق لكمش، انا اللي تلصقت لي parce que الجفنه جديدة. هكذا يتكسروا بالخف، هاد لازم لهم التحفيظ هاد الجفاني الجفون. انا لصقت ليه، بصح نتيا قلت لك كيما الجفنه جديدة شغل مازال ما هكذا هكذا، قعدي غير دبزي فيها. دبزي وخليها تريح، وزيدي الماء، دبزي وديريها الماء وخليها تريح حتى تولي لك عجينه من اروع ما يكون. هذه هي. تاني بوسماعين راه مليح، كاين اخوات قالوا لي بلي بوسماعين تاني راهو مليح. بوسماعين خدمته سهلة في سميد بوسماعين، اللي تخدم بوسماعين يجيها ساهل. هكذا كيما قلت لك قعدي غير تدبزيه. هكذا هكذا وسيها مليح الجفنه تاعك. هكذا دوك هادو الجفون ما تلقايهمش يتباعو خلاصو تالمون رمضان، وانت تروحي تحوسي يقولك خلاصو الجفون. شفتش ولات هايلة. شفت شي تطرطق. كل عام تلقاي سميد، هاد العام لقيتي بالك بوسماعيل ومولا مليح، العام الجاي ما تلقايهمش بالك مليح. c'est pour ça الواحد ما يديرش لامان في السميد، كيروح يشري كمية كبيرة كما قلت لك، يشري كيلو سميد يسييه ومن بعد باش يروح يشري كمية كبيرة تروحي ترميه خسارة. ساهلين كي تتعلميهم صح، نهارات كل حاجة كي تبدايها تجيك واعرة، بصح كي توالفيهم وتولي تخدميهم يجوك ساهلين، شغل راح ديري مطلوعه ولا فطيره ولا normal. هذه هي. او يبان الشباب السميد وما نعرف، انا مالفه نخدم به هذا، بصح هاد العام مازال ما خدمتش. مولا هو اللي راهو هايل، قالوا لي هاد العام راهو مولا هذاك، مولا رطب، هذاك ال paquet orange اللي قلت لكم عليه العام اللي فات، même هاد العام راهو مليح، راهو روعه. كاين اللي سياو به قالوا لي راهو هايل. هذا نزيدو لها شوية ماء ونخلوها تريح. كما قلت لك toujours ديري الماء من الفوق وخليها تريح واحد ربع ساعة، parce que كي ديري لها الماء ما ديرش هذيك la croûte من الفوق. هكذا نخليها تخرج شوية باش ما تزيدش تلصق، ونخليها تريح ربع ساعة ونعاود نولي. هاي ليك كما قلت لك بعد ما خليتها ريحت ربع ساعة نعاود نولي ليها ونزيد ندير هكذا، غير هكذا. ها كما قلت لك ربع ساعة عاودي ولي، ربع ساعة عاودي ولي، زيدي الماء وخليها تريح كما راكي تشوفي حتى توجد. هكذا حتى تشوفيها انطلقت القوام اللي تقدري تخدمي به. هكذا شوفوا كيفاش ولات هايلة، شوفوا الله يبارك بياضت. دوكا ديري هكا، هنا الصح هذا لازم ديري هكا. قبلي غير ديري هكا بصح كاع هنا هكذا. زيدي الماء ثاني شوية، ماشي بزاف، زيدي غير بالعقل الماء. هكذا زيدي الماء حتى تشوفيها لحقت للقوام اللي راكي تحوسي عليه. هكذا ماشي بدات تشرب دركا، غير ديري لها الماء تشرب دركا بالخف. هكذا شوفوها، ها غير تقطعيها تنقطع هكذا، كي تشوفيها غير تقطعيها تتقطع صافي normalement هي واجدة. ها زيد لها شوية ما حتى تحسيها كي ديري هكا تحسيها تقدري تخدمي بها، راكي à l'aise فيها هكذا. ها انا دوك منا ما نزيد لهاش هاد الماء وما نزيد لهاش، هذاك هو هكذا. شوفوا كيفاش راهي تقولي دلكتها، ما نعرف شتي العجين لازم له الترياح باش ينطلق. خلاص هاي واجدة. اللي ما تعرفش تخدم ما تجريهاش بزاف باش ما تقدر تخدم، واللي تعرف تخدم تجريها، قد ما تجريها تجيك مليحة، ماشي تجريها حتى خلاص ما تقدريش تشديها. مليح كيما هكذا، مليح كيما قلت لك، كي ديريها هكذا تنقطع لك صافي خلاص هاهي واجدة. نزيد نخليها تريح شوية، هذاك هو، هذه هي هكذا. نروحو نخلوها تريح شوية ونبداو نخدمو. كما قلت لك وين تلقايها واسيه هكذا. شوفي كيفاش راهي تطلع هنا. شوف كيفاش خرجت هكذا. نزيدو نكملو. هاد السميد شوية عيان يا البنات، يدير بزاف من الفوق هادوك الحرابش، ماشي كيما مولا وبو اسماعيل. مولا وبو اسماعيل هايلين. كما قلت لك هذه هي، ان شاء الله تجربوهم وتنجحوا فيهم. كي تشوفيها تطلع منا صافيك راهي بدات توجد. لازم الطابونه ديريها بزاف خفيفة هكذا. كما قلت لك بحاجة تاع الحطب باش ما تفسديش السنيوه تاعك. منا شوفيها كيفاش بدات تطلع، شفتيها؟ شوف كيفاش خرجت. السميد هذا شوية ما كان كما قلت لك. مسحي من فوق باش ما يقعدولكش هادوك. شوفي هادو هما parce que السميد عيان. شوفي هذا بوسماعيل ما يديروش كامل في بوسماعيل، كي تشري بوسماعيل هذا كاع ما يجيكش. خليها حتى parce que انا الطابونه تاعي شوية عيانه، ما تشعلش في الوسط، شعليها بلا عقل. كما قلت لك ديريها بحاجة تاع الحطب ونحيها بلا عقل هكذا. هايليك ساعة على ساعة جوزي لها شيفونه. كما قلت لك ساعة على ساعة جوزي لها شيفونه. ديري يدك في الماء ورفدي وخدمي، روحي غير بالعقل تتعلمي. راهي سخنت بزاف هكذا، معليش وين واسات لك لقميها هكذا. هكذا شفتوا هذا السميد شحال يدير هذوك الاخرين من الفوق. بوسماعيل خير، بوسماعيل ما يديرش كاع هاد، وساهل في خدمته بوسماعيل هايل. يعني هادو الزوج اللي راهم ملاح في خدمتهم. ديريهم وغطي باش دوك نوريكم بعد، نوريكم كيفاش اللي جوها les côtés يابسين. كاين بزاف قالوا لي راهم يجونا les côtés يبسوا لهم. تبعوا الفيديو نوري لكم كيفاش ديروا لهم باش يطراو لكم. هكذا toujours ديري لها هكذا من فوق باش تنحيو هذوك النبابل هكذا. ونوري لك كيفاش تكونجليهم تاني. تبعي الفيديو حتى la fin نوري لك كلش. كاين بزاف اللي قالوا لي تجيوهم لي طرف يابسين، تبعي الفيديو نقول لك كيفاش ديري لهم. هذه هي هكذا. كاين اللي يزيدوا لهم الفارينه، ماشي مليح كي تزيدي لهم الفارينه ومن بعد كي تقليهم تم يروحوا فيها يتبالوا ما يجوش ملاح. السميد كيكون رطب والشباب ما يسحقش الفارينه. هكذا كي تزيدي تقزدريها تبقى باش تتروده. كما قلت لك هذيك السخونه رجعيها من هي، ما تعاوديش تخدمي بها. كما قلت لك كي تقزدريها ومن بعد تبقى باش تترودالك، تقعدي شحال وانتي تخدمي باش تتروده. alors روحي معاها غير بالعقل. انا كي قزدرتها هاد الخطرة كي شغل بطات باش خدمت لي، surtout كي يكون السميد ماشي مليح شغل تواسيك شوية. بصح معليش خدمي بالعقل بالعقل حتى تتواسالك. ها شوفي كيفاش خرجوا هايلين. malgré السميد ماشي مليح بصح quand même تجوزيها. بصح اللي يحبوا يخدموا مشاريع وكامل غير يشرو بوسماعيل، بوسماعيل هايل. شوفي شوفي يخرجوا من اروع ما يكون. كما قلت لك اللي ديريها سخونة رميها للهيه. كما قلت لك اللي تخدميها ديريها من الهيه سخونة، خدمي بالجهة البارده هكذا. السميد هذا شوية عيان، شوفي كيفاش دار هاد بوسماعيل ما يديرش كاع هاد الاخرين اللي من الفوق. وكي ديريها ديري النار قوي خفيفة، خليها ماشي تمتم غير ديري تنحي، خليها حتى تشوفي les côtés يطلعوا. زيدي الطابونه، انا نقصت لها كامل باش ما تغلبنيش parce que السنيوه بزاف خفيفة. كما قلت لك خلي حتى ماشي تمتم بعد تقولي نتنحاوليش، لازم تخليها شوية تاخذ حقها في الطياب. هكذا شوفي كيفاش بدات تطلع منا، شوفي هكذا بدا يتنحي، شوفي هكذا، شوفي شوفي كيفاش جاو الله يبارك. كما قلت لك هاد السميد malgré راهم يجيو ملاح بصح ماشي مليح هاد السميد، خدمي بماما ولا بوسماعيل راهو مليح. ها شوفي كي تقصدريها السنيوه بعد تبطع باش تترودا. انا من الصباح وانا معاها هذا وين ترودات لي. هكذا ديري من الفوق باش ما يخرجولكش هذوك les boules. كما قلت لك انا درتها خفيفة، ماشي غير ديريها تنحي، خليهم شوية يحكموا روحهم، parce que كي تنحيهم هكا وهما خضوره ما تجيكش يتقطعوا لك. خليها تنشف شوية حتى تشوفيهم يطلعوا. كما قلت لك السنيوه قد ما تكون ثقيلة مليح، هذوك تاع 500,000 تاع النحاس هذوك تخدمي بهم وعينيك مغلوقين، هادو الخفاف شوية. هكذا وفيها منا كما قلت لك بحاجة تاع الحطب باش ما تخسرلكش السنيوه، ونحي بالعقل هكذا. شوفي شوفي كيفاش خرجوا من اروع ما يكون. ديري وغطي كما قلت لك، تبعيني حتى la fin نوري لك كيفاش. كاين يقولوا لي راهم يجونا les côtés ناشفين، تبعيني في الاخر نوري لك كيفاش ديري لهم باش ما يجوكش يابسين les côtés. هكذا امسحي من الفوق باش ما يخرجولكش هذوك les boules، وخليها شوية، ما ديريش النار قوية بزاف parce que من بعد تتنحالك الحبة ما تشدش، وما ديريهاش ميته كامل باش وما لا تحكم الحبة حتى تشوفي les côtés طالعين. هي لو كانت ثقيلة نزيد لها شوية النار باش ن accélérer في الخدمة، بصح tellement لا غالب خفيفة شغل السنيوه كي تكون خفيفة شوية واعرة في الخدمة. هكذا شوفي كيفاش راهم يجوا هكذا هكذا. كما قلت لك ديريهم في طرشونه وديري sachet. كاين فيديوهات واحد اخرين درت شحال من واحد تاع الديول، روحي شوفيهم كلش بالتدقيق الممل. هذه درتها لك اليوم باش نوري لك parce que بزاف سقساوني قالوا لي يجونا les côtés شوية ناشفين، قلت نخدم ونوري لكم كيفاش تنحيو هذيك. ديريهم باش les côtés يطراو، هما يجوا يابسين يجوا يابسين. بصح دوك نوري لك حاجة باش ما يجوكش تبعي الفيديو حتى الاخر هكذا. واللي خدمت بهذيك الفيديو اللي وريته لكم من قبل وتعلمت، تقول لي ولا راهي تخدم، قولوا لي اللي تعلموا. شوفي هكذا هكذا، ساعة على ساعة جوزي لها هكذا، ديري يدك في الماء وخدمي بالجهة البارده هكذا، ما تخافيهاش. كاين اللي قالت لي خدمي بيد ونحي بيد، لا غالب انا ماشي professionnelle. هذه هي هيدا قلت لك. شوفي السميد كي ماشي مليح كيفاش هي، ماشي زعما الخدمة ولا العجين، ولا ديري زعما عجين بوسماعيل تعجنيه كيف كيف كيما هذا، بصح شوفي هذا كيفاش يخرج لك. هي كاع نوعية السميد. هذاك مولا اللي قلت لك، هذاك مولا الرطب، هذاك les sachets تاعو orange يخرج تاني هايل. هذاك هادو اللي ما يعرفوش يخدموا، اللي بداو يخدموا به هكذا. هكذا ساعة على ساعة تلصق لك شوية، معليش كما قلت لك ساعة على ساعة. ديري يدك في الماء هكذا. تفاصيل اللي حبت تتعلم مليح نخلي لكم واحد الرابط تاع الفيديو كاع الناس تعلموا منه. هذه درتها لكم كيما قلت لك باش نوري لكم برك كيفاش ديروا كي يجوكم les côtés ناشفين. هذه هي، ان شاء الله تجربوهم وتنجحوا فيهم وتتعلموهم. كما قلت لك خليها شوية حتى تنشف، ماشي تمتم غير ديري تنحي. هكذا نحيها غير بالعقل، ما تجريش. ها شوفي شوفي كيفاش خرجوا، الله يبارك ما شاء الله. وكي تخدميهم في الدار غير بالسميد، ما تزيدي لهم حتى قطرة فارينه. كي تزيدي لهم قطرة فارينه برك تولي كي تقليهم تمتم يتبالوا، ما يجوش ملاح. هكذا شوفوا خواتاتي كيفاش خرجت، خرجوا هايلين. كما قلت لكم نخلي لكم الرابط تاع واحد الفيديو كاع تعلموا منه اسفل الفيديو هذا باش تزيدي تشوفيه. هذاك الفيديو فيه الشرح بالتدقيق الممل، تتعلمي، ما كاش اللي ما تعلمتش منه. دعوا لي دعوه الخير برك، هذا ما كان. قال لك دعوه الخير خير من الدراهم. هكذا. وثاني القطايف، كاين فيديو تاع القطايف اللي حبت تشوف وتخدم، نزيد نخلي لك الرابط اسفل الفيديو، خدموا اللي تحب تخدم على روحها. هكذا نزيد لكم وحده وخلاص. روحوا شوفوا هذاك الفيديو الاول فيه بالتدقيق الممل، شوفيه تتعلمي تخدمي. هذاك الناس كاع تعلموا منا، روحي تعلمي. ما تخليش السنيوه تسخن بزاف، ولا سخنت بزاف ما تشدلكش الورقة. كما قلت لك اللي تخدمي بها ديريها بالجهة، ديريها من جهة من هنا. باش باش تقدري تخدميها. كي ترفدي العجينة سخونة ما تخدملكش، وكما قلت لك خليها شوية، ماشي تمتم تروحي تنحي وديري طابونه بلا عقل. حتى تشوفيها بدات تطلع منها. ها مليك ديول تاعنا يا البنات بعد ما وجدوا، شوفوا كيفاش خرجوا من اروع ما يكون. هذه هي كما قلت لكم، اللي تجو كاين اللي قالوا لي يجونا منا شوية يابسين، انا وراو لي واحد الطريقة نوريها لكم، سيوها ديري لهم هكا كي يكونوا زعما كي تكملي لهم الخدمة تاعهم، ديري شوية ما في يدك هكا هكذا بركة، ماشي بزاف، وديري غير في الطرف شوية هكا هكا، وديري لهم هكا، ما ديريش في الوسط باش ما يتعجنولكش، ديري شوية في الطرف هكا وديريهم في sachet، ديريهم في sachet وخليهم. انا خليتهم باتوا، درتهم في الليل ولا درتيهم الصباح خليهم العشية في ال sachet، لازم يكونوا هكذاك سخونين، يكونوا هكذاك سخونين. هي كي ما ديريش ما ديريش هذاك الماء، يكونوا هكذاك سخونين، ديريهم في ال sachet بهذاك العرق تاعهم ينطلقوا كاع منا les côtés كي يكونوا سخونين، لازم ما تخليهمش حتى يبردوا، ديريهم في ال sachet. شوفي كيفاش يخرجوا، خرجوا هايلين. شوفي ومن بعد واش ديري كي باتوا تخليهم في sachet ينطلقوا لك كاع منا، يروحوا كامل هادو يتواساو. ومن بعد واش ديري نتيا، تحكمي تروحي ديريهم في ال congélateur، اللي تبيع واللي ما تبيعهمش. كيفاش ديريهم في ال congélateur؟ تحكمي الكمية اللي تستعمليها في النهار، زعما نتوما تسحقوا 12 ديري 12، حكمي هكا 12، تحسبي 1 2 3 4 كيما نقولوا 12 هكا، تحكميهم ديريهم هكذا وديريهم في ال sachet هكذا كيما راكي تشوفي، وتغلقيهم مليح وديريهم في ال congélateur. كي تسحقيهم نهار اللي تروحي ديري بيهم تجبديها هكذا سويعه ولا زوج سوايع وخليها تولي لك هايلة شغل درتيها دركا. ما تخليهمش برا، لازم ديريهم في ال congélateur، sinon كي تخليهم برا يخشانو كي شغل يجو خشان. كما قلت لك ديري الكمية اللي تستعمليها انت في النهار، ولا تستعملي 6 ولا 10 ولا 12 باش تجبديها هكا، خليها تديجيفرا ومن بعد استعمليها. هذه هي الوصفة تاع اليوم، نتمنى تكوني فهمتيني ولحقت لك شوية معلومات. هادو هما كما قلت لكم سميد مولا راهو هايل مع ابو اسماعيل. نتمنى تجربوا الوصفة وتنجحوا فيها. وفي الاخر ما بقى لي غير نقول لكم صحة رمضانكم والعقوبة للعام الجاي ان شاء الله.